وصلنا اليوم مع 8 ونص جو كخوا. يلا طلعنا لا شامبر، دونك غادي نوريكم لا شامبر كي دايره، وغدا ان شاء الله نوريكم لوتيل كي داير، باسكو دابا في الليل ما كيبانش، مي سي ان تروك دو اوف، سي مانيفيك، سي تري بو. دونك دابا جو في vous faire un tour في لا شامبر باش نوريها لكم. سي ان كيف هوتيل، دونك un hôtel c'est quoi cave en français? Cave. C'est un hôtel cave. Les chambres en fait c'est des... Vous allez voir. Donc نبداو بلا salle de bain. هي هادي كما كتشوفوا كلشي مصاوب بالحجر، فريمون داكشي ارتيزانال، ولا ديكوراسيون كامله بحال هكا. Toilette et la douche vraiment immense. Donc là la chambre, donc il y a une petite coiffeuse, un miroir très beau, très beau. La même chose سقف بحال la salle de bain, les rideaux كلشي traditionnel. هنا هاد لا طابل فيها كوم دابيتود كي يحطوا الماء و دو تي دو كافي باش اللي بغا يصاوب. دونك هادو كيكونوا غراتوي، وكيكون ان بتي بار اللي فيه دي بواسون سوفت و الكول. واقيلا هادو مارت واقيلا ما دايرينش الكول، مي نورمالمون كاين اللي كيكونوا دايرين الكول. فوالا اللي بغا شي حاجه هادشي سي بايون، مي فرانشمون c'est pas trop cher. انا نوريكم لي بري، ها هما لي بري، j'espère يكونوا كيبانوا. دونك كوكا سي 5 لير، سي 1 اورو. فونتا تو كلشي ب 5 لير. شوينغام 3، لو غازوز 3، شوينغام 4 et لو 2,50. هذا سي ان بتي بلاكار فيه الكوفر فور ودي سانتر. كما قلت لكم هنا كاين دي ليفر على لا تركي، كاين هنا ان بوكان l'histoire, ou hada le lit. Voilà, une parure traditionnelle. Donc voilà, hadi la chambre. غادي نوريكم لوطيل غدا ان شاء الله كيحمق، ولا فيل درنا واحد لو تور دابا في الليل، لا فيل كتحمق. نوريكم غدا ان شاء الله، باسكو دابا الليل ما كاينش الضو بزاف وما كيبانش داكشي مزيان. اوكي ils sont super bons. Alors les filles, pour je voulais vous confirmer واحد الحاجة par rapport aux ballons. Oui, effectivement, il y avait un changement de prix à partir de février 2018. 175 € الواحد في un ballon ديال 6 personnes. وارخص واحد مع 20 واحد في لو بالون 140 اورو. يعني لي بري سي فاتو دوبلي. ساشون كو في لي روتور ديال الناس اللي داروا كانوا فريمون داروه ب 90 اورو، كاين اللي داروا ب 70 اورو. دوكو يباس من 70 175. سي فريمون ان بو ابوزي، مي بون شاكان سي بريوريتي. الا كنتو جايين على ودو راه تقدروا ديروه. اللي جربوه ولا الا كنتو نتوما اللي جيتو واش غادي ديروه ولا لا ا سو بري. Par contre, pour demain, le tour, c'est le Green Tour. C'est un tour qui fait la journée كاملة من 9 ديال الصباح حتى ل 6 ديال العشية. 33 اورو، يعني فيه الغدا داخل وفيه لي ترانسفير اوتيل حتى لتما. وي شنو بغيت نقول لكم، هادو كيبداو مع 9 ديال الصباح، خصنا نكونوا واجدين باش يجيو يديونا. دوكو الا كنا غنديروا بالون الصباح خصك نفيقوا مع 3، كترجعي تقريبا مع 8 و9 خصنا نمشيو. دونك امبوسيبل دوزي لا جورني كامله من 3 الصباح فايقين. دونك دابا غادي نتاصطالو ان شاء الله، وغادي نعسو بكري. المهم ماشي بكري، هادي راه 11 ديجا، حيت غدا ان شاء الله عندنا ان تور، غادي نديرو الجرين تور. دونك مع 9 ديال الصباح غادي يبدا، ولكن قبل مع 5 ديال الصباح غادي نفيق باش نشوف لي بالونس ملي كيكونوا طالعين وناخذ بيل فوتو. دونك غادي نوريهم لكم ان شاء الله، ونقول لكم لو بروغرام ديال لا جورني، ونقول لكم لي بري ديال لي اكتيفيتي. Donc voilà, bonne nuit, à demain. Coucou. 5h14.
حنا مازال مبوقين مي فقنا حيت دابا فاش كيبداو يطلعوا لي بالونز دونك كيجيو الناس بزاف خصنا نجيو بكري باش نشدو لا كو بوغ فير لا كو باش يلاه نقدروا ناخذوا دي فوتو. فوالا اللي شفتوهم راهم بداو كيوجدوا غادي يطلعوا دابا وهنا كاينين ديجا الناس بداو كيجيو مي الحمد لله ما كاينش بزاف دابا. فوالا ودغيغ لا كاميرا كاين واحد مبوق اوسي ما حملنيش مي الجو زوين ما كاينش البرد والمنظر رائع انتم كتشوفوا. فوالا بابا دي فوتو. Tu aimes bien? Tu regrettes pas de te lever à 5h du matin? sûr que je regrette. كوكو يلا سالينا ودخلنا. هذه 6 وربع دونك غادي نرجعو للناس حيت عندنا توغ مع التودونس دونك خصنا نرتاحو شويه نحاول نعسو طال ليا النعاس ونشوف لي فوطو. Hello les filles, je vous montre l'hôtel. Donc l'hôtel اللي جالسين فيه حنا c'est Mitra Cave Hotel وهذا il est sous forme de cave كلهم en fait. هذه هي لا فيو من الباب ديال l'hôtel. هادو كلهم راه دي زوتيل وهذا هو l'hôtel en fait هذه لونطري مي هذا كله هو l'hôtel. لا شومبر ديالنا باغ اكزومبل راه من هنا. Je vais vous montrer الطريق. En fait les chambres ماشي بحال un couloir avec les chambres. كل chambre كتعطي على برا يعني لي شومبر كاملين فاش كتخرجي من الشومبر ديالك كتلقاي راسك على برا بحال هادو. فوايي هادي راها اون شومبر هادي اون شومبر هادي اون شومبر il est comme ça il est entièrement comme ça. وهنايا هادو لي زيسكاليي باش كتطلعوا من لا تيراس. هنا فاش كياخذوا لي فوتو ديال لي بالونس كيبانوا هنا مع الفجر ما خصكم تفيقوا مع 5 ديال الصباح الا بغيتو تصوروا وتشوفوهم. C'est un grand salon. ولي بالونس كيمشيو من هنايا يعني هنايا كله كيكونوا لي بالونس كاين بليزيور نيفو كاين حتى هنايا هذا هنايا. Magnifique la vue est magnifique. احنا دابا في بيجن فالي فالي دي بيجون
Et هنا l'arbre. Bébé, on est où? Il a ravalé. C'est pour faire quoi? C'est pour aller se slaq sous le soleil. On est à Ilara Valley, donc c'est un canyon. C'est le plus grand normalement de l'Europe. Le deuxième plus grand du monde. ثاني أكبر كانيون في العالم. دونك دابا غادي نديرو تقريبا واحد الساعة ديال الهايكينغ، غنتمشاو شي 400 مارش باش نوصلوا لواحد البلاصة فيها الماء وتما فين غادي نتغداو. إلا شفتوها راه هي تما إيلارا سميتها أكساراي إيلارا. جو كرو هذا هو الكانيون كيبدا هنا. Un peu de café à l'allemand qui est dans l'eau. Magnifique l'endroit. غادي نجلسو هنا. وهادي monastère كاين فيها بزاف les églises à l'intérieur. هادوك les églises اللي وريتكم قبيله من بعيد حنا دابا كطالعين ليهم باش نشوفوهم de plus près. هادشي c'est géant, c'est incroyable comment c'est grand. حنا دابا في واحد المونستير فوق الفوق. Impressionnant, magnifique. Il faut voir ça. المنيو داخل في لي تاريف. دونك نسيت واقيلا ما قلتش لكم هاد التور داير 33 يورو وداخل فيه الغداء. دونك ها هي لونطري اون سوب ديال العدس اللي وريتكم البارح، وكاينه هاد لا سالاد اوسي. هذا تشيكن كاسرول مازال كيغلي، هاد الطاجين ديالنا، وهذاك ماشي الروز اي مع الروز. وهذا ديالي انا خديت الكفته. هاد الفلفله ديالهم ما حراش، ما تخافوش منها، حتى انا كنت كنخاف محرج كاع، ما فيها حتى شي كو على فات. دابا في اندرغراوند سيتي كانوا كيستعملوها زي مدينه تحت الارض، فيها 5 كيزيطاج وفيها اون كاف هي اللي غنهبطو ليها دابا من هاد التونيل. كانوا كيديروها باش كيتخباو ملي كيكون ان دونجي ولا كتكون شي حرب. كما كتشوفوا لي تونيل اللي صغير باش ما يدخلش منه المحاربين كيكونوا غلاط وصحاح وعندهم لي زارميتو. دوكو داير فريمون يلاه شي واحد نورمال اللي يقدر يدوز. والجو هنا بارد فريمون بارد تري اغريابل سورتو كاين الصهد برا. كولي في خرجنا باش نتعشاو، دخلنا من لو تور يلاه دوشنا ارتاحينا شويه وخرجنا دابا باش نتعشاو. وبغيت نوريكم لا فيل في اللي كيفاش دايره. Franchement magnifique, elle est très calme et très propre. Beaucoup de restos, beaucoup d'agences. Ou les agences راه تلقاوهم partout donc كاع ما تخافوش ولا. Coucou toi. Coucou. هادو des shops pour des souvenirs, les ballons. Super beau. Les calèches بحال مراكش. جينا لواحد الريستو هنا زوين، راكم وريتكم لا تيراس. Et comme je vous ai dit, franchement, la Turquie, les prix ils sont pas abusés.
pour le programme de غدا ان شاء الله غادي نديرو le Red Tour. Donc c'est un tour بحال ديال اليوم هو pour voir autre chose, des musées plein air et autre chose. Le plat easy. Donc c'est un mixed grill pour 2 personnes, 110 lira. Voilà. حنا دابا في روز فالي. هنايا كتحس براسك فريمون صغير في لو موند. هادشي كله كان مغطى بالما، هي دي ميليي داني هادشي كله كان تحت البحر، وفاش رجع الماء فاش تحيد عاد بان هادشي كله. دونك هادشي تخيلوه اون فيت اعماق البحار نورمالمون. Par contre, il fait très chaud, très chaud. حنا دابا في Imagination Valley كاين بزاف ديال هاد لي بيير واكس بحال هكا، و ايماجيني بزاف لي تروك. هذا باغ اكزومبل كاين اللي كيشوفوا جمل درومادير، كاين اللي كيشوفوا حلزون، الواحد واش ما كيشوف. وهنا ممكن تخيلوا هكا شي لعبات. هذه des pierres qui étaient en fait des montagnes. وهاد الطبقة فريمون قاصحة ب 10 متر، وهذه طبقة بلو فراجيل ب 2 متر. دوك اللي جاو هذيك الطبقة التكتونية تحركوا، هاد الطبقة تفرقات على هاد الطبقة، وهذاك الشيء باش كنشوفوهم هنايا راه كاينين مفروقين من هنايا. شفتي كاين هنايا حنا دابا وقفنا نديرو بوز الغدا ديال الريد تور. حنا دابا في واحد الريستورون اوتيل، ريستورون مانيفيك فرانشمون، il est très luxueux, tout est bien fait, tout est très joli. Et ça c'est le cadre. هادي لونطري ستوف طرشون. اي ها هو الغدا بوتري كيف نبغيو الديزير انا خديت changeable, and we change that part and we make pizzas on this field because it's for cultural recipe, and the clays are local clays we get from this area, and we get like soil, and we get red. One is you're encouraged to class. dernier dîner à Göreme. J'ai pris des pâtes turques. C'est بحال des raviolis turcs. مازال ما جربتهمش، يلا je vais les essayer. وهذا سي aubergine معمر باللحم. هاي هذا اخر عشاء لينا هنا في كابادوكيا. غدا ان شاء الله عندنا الفول وعندنا حتى العشيه، دونك عندنا كمان الصباح هنا. اليوم درنا ريد تور كما وريتكم. C'était intéressant, les sites اللي شفنا كلشي، الغدا حتى هو il était intéressant. Par contre انا je préfère celui d'hier كنحسن. زعما si vous avez le choix ديروا غير واحد، ديروا الجرين تور، mais si vous pouvez faire les deux, faites les deux. هاد الجو، هاد la vue, ça va me manquer. Franchement Cappadocia c'est vraiment beau, c'est calme, c'est apaisant. Je vous la recommande à 100%. هذه une terrasse café très belle. Notre dernier café à Cappadoce. Je sais plus واش وريتكم لوطيل ولا لا. حنا رجعنا ليه دابا بحيث عندنا ديبار لايغوبور من هنا. الا جيتو هنا عندكم ايربورت شاتل ترانسفير ايروبور à 25 lire, donc 5 euros. كندير لكم ريزومي
Le premier tour, le Green Tour, ب 33 € la personne. Le deuxième tour, Red Tour, ب 28 € la personne. فيها ترونسبور، فيها الغداء وفيها لي زونطري ديال الاكتيفيتي الاخرين اللي تقدروا ديروا هورس رايدين، حتى هي فيه دي تور دو 1 اور دو سانسيت باغ اكزومبل. تقدروا ديروا الكواد وتقدروا ديروا جيب سفاري، فاش كديروا لو تور بالجيب. وانتهت رحلتنا في كابادوكيا. جلسنا هنا 3 جور، دابا ان شاء الله غادي نراجع لاسطنبول. كوكو بيبي